بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اسقنا الغيث وانشر علينا رحمتك بغيثك المغدق من السحاب المنساق لنبات أرضك المنيق في جميع الآفاق. وامنن على عبادك بإيناع الثمرة وأحيي بلادك ببلوغ الزهرة. وأشهد ملائكتك الكرام السفرة بسقي منك نافع دائم الغزر واسع الدرر وابل سريع عاجل تحيي به ما قد مات وترد به ما قد فات وتخرج به ما هو آت وتوسع به في الأقوات. سحابا متراكما هنيئا مريئا طبقا مجلجلا غير ملف ودق ولا خلب برق. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا ممرعا عريضا واسعا غزيرا ترد به النهيض وتجبر به المهيض. اللهم اسقنا سقيا تسيل منه الضراب وتملأ منه الجباب وتفجر به الأنهار وتنبت به الأشجار وترخص به الأسعار في جميع الإمصار وتنعش به البهائم والخلق وتكمل لنا به طيبات الرزق وتنبت لنا به الزرع وتدر به الضرع وتزيدنا به قوة إلى قوتنا. اللهم لا تجعل ظله علينا سموما ولا تجعل برده علينا حسوما ولا تجعل صوبه علينا رجوما ولا تجعل ماءه علينا أجاجا
اللهم صل على محمد وآل محمد، وارزقنا من بركات السماوات والأرض، إنك على كل شيء قدير.